السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في درس جديد من دروس ال Excel. اليوم غنهضروا على tableau croisé dynamique. Tableau croisé dynamique هو طابلو ثلاثي الابعاد كيكون فيه les colonnes الفوق، les lignes في الجنب، والتقاطع ديالهم كيعطي les valeurs، البعد الاول، البعد الثاني والبعد الثالث. هو طابلو تيكون représentatif، يعني داكشي اللي فيه كنعبرو عليه بطريقة مزيانه، ماشي كيكون جاي من واحد الطابلو اصلي بحال هذا. وهذا الطابلو الاصلي ديالو، كتشوفوا هنا les données كيتعاودوا، بحال هنا تاقي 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 معاودة ثلاثة المرات. عندك التاقي هي من مرة واحدة، وهذوك les données ديالو اللي كانوا هنا هما ولاو هنا مع les en-têtes colonnes، كيجي داكشي باين وكيعطي حتى المجموع ديالو، المجموع ديال النقط ديالو. كيفاش كندير هادشي؟ انا نمحي هذا ونعاودو من الاول، ندير effacer tout. اول حاجه كنسيليكسيوني طابلو اصلي، كنمشي l'insertion، ونبرك على tableau croisé dynamique. بالنسبه للاختيار، قبل ما دير OK، الا خليتي هذا الاختيار ودرتي OK كيعطيك هاد ال tableau croisé dynamique في une nouvelle feuille. انا غنختار ندير الاختيار الثاني، نبرك عليه ونديرو في نفس la feuille، نبرك على emplacement ونجي هنا وندير OK، كيعطيني هاد la fenêtre. Tableau croisé dynamique غيجي هنا. هنا كيعطيك واحد la fenêtre، الا بغيتي تحيدوها كديرو liste de champs، كتحيدو، كترجع من options. وهادو les en-têtes colonnes هما اهم حاجه اللي كنخدمو بهم، nom، niveau، moyenne، اللي هما اللي جاو هنا. كيبقى ليا اش كندير؟ بطريقه سهله، كنجر le nom هنا، étiquette colonne اولا ligne، بحال بحال. Niveau نجرو هنا، اولا ندير العكس، نجيب le nom هنا ونرجع ال niveau هنا، بحال بحال. رانا اللي مهم هنا les valeurs كنديرو فيهم الحوايج، شي حاجه ارقام، ماشي ما يمكنش انا نجر le nom هنا غيعطيني، حيت هنا غيعطيني ال somme de noms. ما تنجمعوش التاقي مع جزيري مع هذا، كايناش هادي. نرجع هادي هنا وندير moyenne. المهم في ال valeur ديما كتكون شي اعداد، بحال les années هما اعداد، ولكن ما كيتجمعوش، ما كنجمعوش 2011 مع 2012 مع 2013. كيعطيني الطابلو، هو هذا ال tableau croisé dynamique. نديرو عليه شويه ديال الرتوشات، نسيليكسيوني هكا في accueil. هادي الا ما كانتش هنا راه كديروها من toutes les bordures. نسونطري les valeurs ديالي. هنا ممكن نكتب في هاد ايتيكيت، ندير nom، وهنا ندير les niveaux مثلا. ممكن تفلتري، filtrage، تختار هكا، سيليكسيوني، نحيد هادي وندير فاتحي، ندير OK، كيتفلترا. نرجع الفلتر كما كان، مزيان. تفلتريتها في le niveau. هنا كنشوفو بان فاتحي عنده 12، 19، 19، وعنده 50، مزيان، هادي مزيان. ولكن هنا عطا مجموع ديال في الباك ديال الفاتحي والجزيري والسامري والتاقف. ميمكنش تجمع النقاط ديال التلاميذ مختلفين، يعني هاد المجموع هذا خطأ. طريقة سهلة، كنحيدو bouton droit، supprimer le total général، كيمشي ال total هذا ديال التلاميذ المختلفين وكيبقى ال total ديال كل تلميذ. ممكن الا ما بغيتش هنا المجموع ديال التلاميذ ندير la moyenne ديالهم، نجي هنا options، نرجع liste de champs، نمشي somme de moyenne، انا بغيت نخدم على ال moyenne، وندير paramètres de champ، des champs de valeurs، نبرك عليها ونختار هنا moyenne، ندير OK. هنا كتجيني la moyenne، ولكن شويه طويله. الا بغيت نقص الفاصله كنمشي l'accueil وندير هادي. Réduire les décimales، برك عليها تنقصو نوليو جوج. ديال الاخرى نفس الشيء. ها هو عطانا دابا les moyennes. دابا مزيان، بقالنا نديرو غرافيك. ندير غرافيك، ما نكليكيش برا tableau croisé dynamique حتى نمشيو les options ديالو. نكليكي في وسطو، نمشي l'options وندير graphique croisé dynamique، نبرك عليه كيعطيني غرافيك على هاد الطابلو. نختار شي موديل وندير OK. نحيد هذا ندير هذا هنا او tableau représentatif ديال هاد، حيت في ال Excel من اهم الحوايج اللي فيه هما الرسم المبياني اللي كنديروهم عاوتاني في PowerPoint اللي بغينا نبريزونطيو شي حاجه. ممكن عاوتاني ندير واحد ال segment. ال segment هي بحال دابا بغيت نشوف غير النقاط ديال التلميذ بوحدو. كيفاش؟ كنمشي analyse ونمشي insérer un segment، نبرك عليها insérer un segment. عاوتاني هنا بغيت دابا نشوف ندير واحد le segment على هنا، نبرك عليه وندير OK. هنا تيعطيني les noms اللي كاينين في هنا، ونبرك. الا بركت على جزيري كيعطيني بوحدو سواء في الطابلو ولا في الجرافيك بحال هكا، وكيتبدل داكشي يولي représentatif داك. ممكن حتى هنا تختار le niveau اولا من هنا، هو déjà كاين الفلتر على اللي درنا هنا نفس الشيء. هذا كل ما يتعلق بال tableau croisé dynamique. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في درس اخر ان شاء الله. السلام عليكم.